صباح النور المتتبعين ديالي العزاز، صباح الورد والياسمين والطاقة ايجابية مع هذا الجو الرائع. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتصبحوا تكونوا باحسن صحة ان شاء الله، وتكونوا فرحانين وناشطين ان شاء الله. وجيت غادي نشارك معكم هذا الصباح هذا الرائع. كما كتشوفوا حليت السرجم تبارك الله، كيطلع ال rideau كتشوف كلشي خضر حداك تبارك الله ما شاء الله. ووجدنا هنا الطبيله ديال الفطور الوليدات. دابا ناضوا الوليدات كيخصهم غير يجيو باش يفطروا يدخلوا la piscine. كنوجدوا لهم هكا الطبيله وكنشارك معكم كاع داكشي اللي كنديروا. وانتم نتمنى يكونوا هاد الفيديوهات كيعجبوكم وكتمتعوا معايا. وهانتوما معنا في هاد الاجواء، تمتعوا معنا المتتبعين ديالي العزاز، الله يحفظكم والله يخليكم ليا. وكنتمنى تبارطاجيو الفيديوهات وديروا لي commentaires زوينين و les likes، وشكرا لكم والله يجعلها لكم في الميزان الحسنات. صباح الخير يا ماما. السلام ورحمة الله. بنتي كي دايرة؟ لاباس؟ كي صبحتي مزيانه كريمة؟ لاباس الحمد لله. فقتي شوية؟ نعسه واعرة والله الا، نعسه غزاله. ارتاحيت. فاقت ماما بكري وبقات تسناني زعما نصورها ساعة والو، انا ما فقتش بكري هاد النهار. قلت لهم هاد النهار عطيوني repos ناخذ راحة. عيات مسكينه، عساكم المشاهدين ديالي العزاز، والله الا عيات مسكينه، ما كتنعسش حتى لوحده الليل ولا الجوج، وكتفيق عاود الصباح مع خوها، ما حيتها عندي ولا عند خوها للدار لوليداتها. والله يرضي عليها والله يخليها لي ربي والله يخلي لكم وليداتكم. وهذا النهار هذا الصباح هذا وصباحكم مبروك، تصبحوا تربحوا المشاهدين ديالي العزاز. كنوريهم. الله يخليكم ديما بخير وعلى خير، ويخليكم ربي ديما الفوق الفوق. وشكرا لكم على وكاسه عندك التبسيط ديال الباكور. هذا شوف جابوا. لا هذا الكرموس صافي تسالى الباكور. لا الكرموس هذا. هذا الكرموس. هذا الكرموس. شوف تبارك الله الخير، سيدي ربي الله يديمها علينا نعمه وحدها من الزوال. الحمد لله على هاد النعمة اللي عطانا ربي، كل موسم وفيه الفواكه ديالو والخير ديالو. الحمد لله، الله يرزقنا غير الصحة والسلامة. الحمد لله. قلت لهم انا هاد الصباح هذا، قالوا لي انت الريجيم ديالك ما تاكلي الزيت ما تاكلي هذا، قلت لهم انا ناكل غير الخبز والكرموس بارك عليا، هذا هو الغدا ديالي والفطور ديالي. البارح كما كتشوفوا صورت معكم ديك اللقطات وداك الشيء، ولكن ما كنتش زعما هضرت معكم وفسرت لكم فين مشينا ووضحت لكم. راه جينا لتماره للرباط لتماره، وبنت لوسي الله يرضي عليها الله يعطيها بالصدر، قالت لك هذا العام غادي نخرج خويا مراد، راه 8 سنين هذه من وقع له هذه الحادثة. وقالت لك ما عمرو مسكين سافر، ما عمرو مشى، لحقاش بالظروف ديالو بالحالة ديالو بهذا ما كيصحناش نديوه من هنا نقلوه الا ما كانتش الطوموبيله، الا ما كانش بزاف د الحوايج. وقالت لي هذا العام ان شاء الله غادي نخرج خويا مراد باش يتسرح حتى هو شوية. وكرات هاد الفيلا الله يعطيها الرضا والستر، كرات هاد البلاصة هادي وقالت لنا فيها la piscine فيها داكشي، غادي يجلس غير خويا مراد يفوج شوية يشوف شوية يبدل الجو، راه ديما ما بين ديك ربعه الحيوط ديما في البيت ديالو ديما على البياص. ايوا جابتنا لهنا باش غير تفوجوا شي شوية، الله يرضي عليها والله يخلي لكم وليداتكم. وشكرا لكم المتتبعين، وما تنسونيش بال partage. المهم اللي درناها ان شاء الله غادي نشاركها مع المتتبعين ديالي، ولكن واحد الفيلا غزاله غزاله. تمشي ليا في ال ferme ديالهم توري لهم صوري شوية نيت باش تبقاي غير ديري شوية د la marche. انت خاصك تمشي دابا، خاصك. عيانه المتتبعين ديالي العزاز، والله مازال عيانه. دابا من ديك الفيلا اللي كنا في مكناس عند دوك العائلة، عاوتاني عاود لهنا لهاد الفيلا، صافي واش تكلفتي الفيلات؟ لا الفيلات ناضي نرجع لديك الخبرة ديالي، غادي ترجعي لديك الدار غادي تبان لك. يا ربي والله يرزقنا حتى حنا من عييتي تقلبي على الكرا ثاني جاو الفيلات. المهم بزاف الفيلات ونرجعوا عند داك الكرا ونرجعوا عند موالي. والله العظيم الا حشمت مولات الدار منين عطيت لها الفلوس الكرا ديال هذا الشهر، قالت لي وحنا كنا كنتسناو باش تخرجوا وانت عاد كتخلصي شهر اخر. قلت لها ما لقيتش حبيبه حتى نرجع عاوتاني، عاود نشوف عاود نقلب على الله يا ربي. انا والله المتتبعين ديالي العزاز الا كنتمنى ناخذ الدار ديالي، تكون عندي الدار ديالي نستقر، حيت الصحة ما بقاتش ديك الرحيل من هنا لهنا. بغيت نستقر ونجلس في واحد البلاصة، بغيت شي دويره، المهم ربي يسهل لي عليها وصافي. هادشي اللي نقولو. ودابا ماما جالسة مع الكرموس هنايا وقبالتها la piscine، ما غاديش نشد الدراري كيعوموا، قبالتها la piscine. قالت لك انا غادي نبقى غير نحضيهم. مرحبا كيفاش جا كانت كريمة كتحب كلشي الزاج تبارك الله، كلها زاج كلها كتطلع غير ال rideau تبارك الله ما شاء الله، داكشي غزال والله الا غزال، الا داكشي رفيع. شتي؟ التصميم اللي دار. الصراحه الله. هو غير كيكون اتساع، شوف ما داير لا فوقي لا والو، لا دروج لا حتى حاجه، كلها مواطيه. هنا عنده هنا شي هكا شجار ولا ما عرفناش شنو داك الشيء ماما اللي زارع تما. حتى انا مازال ما اكتشفتش هاد الباب. خص وهذه هي باب الدار، هذه هي الباب ديالو هذه هي الباب اللي دخلنا، غير حنا دخلنا من الكراج. حنا دخلنا من الباب الكراج. هذه الباب، حيت انا الفيديو د البارحة ماما راه ما صورناش فيه هنايا هكا برا، صافي كون جات مع وصلنا وجات عيانه ما قداتش تدور معايا، كيما شفتوا غير الفيديو هكا، غير واحد اللقطات صورتها. وهنا هادو راه كلهم شجر فيرما تبارك الله كبيره، وجاية هذه راه الطريق، هذه راه l'autoroute يمكن اللي جاية فوق منها. تبارك الله عنده الشجر الكرموس هذاك ماما المزاح اللي هي هذاك الشجر ياك تبارك الله. وكاين هذا البيت هذا، كاينين هنا جوج بيوت هذا كبارين تبارك الله البيوت. هكا الصباح عاوتاني غير يفيق الواحد يحل داك ال rideau تبارك الله واحد. بحال هاد الصباح غير يطلع ديك ال rideau غزال، تصبحي كتشوفي الخضوره. هكا ما يقنش الواحد، شتي مراد مسكين شحال فرح، مراد دابا راه فرحان، راه في واحد القمه. اييه مسكين. علاش؟ قال لك ال clim موجوده، ها الويفي. لقى ال clim اكثر، هي ال clim هو. البيت ديالو حتى هو عنده بحال هكا الزاج كامل. كيشوف كلشي. كيشوف كلشي على برا الطبيعه، واحد المنظر والله مسكين الا ارتاح. شتي شحال الاجر دات اختك من هاد مراد، والله دات. خرجاتو مسكين فوق شويه. دات واحد الاجر كبير اكثر من شتي راه كاين الاجر عند الدراري الصغار هكا فرحانين، ولكن بالنسبة لواحد اللي شاد الفراش ومريض والله الا دات منه واحد الاجر كبير. الله يرضي عليها ويجعل لها في ميزان الحسنات ويجعل لها ربي يا ربي تلقاه مع وليداتها ويكونوا وليداتهم صالحين ان شاء الله يا ربي. امين. ونهار فيكم كريم انا وكريم نديرو واحد الدورة. خصنا نوضو بكري، ما دابا سخونة الشمس باش ما تفرعكش عاوتاني. يلا. الدراري مبردين بعدا معاها. كما كتشوف المشاهدين غادي نحطوا الغداء دابا، وجدات ديك السيدة مسكينه الغداء وبدات كتحط لنا les salades الغدا هكا، دارت لنا خيزو بطاطا، دارت بطاطا هكا خيزو هكا مشرمل، ودارت هكا الشلاضه معها، كان هذيك الشلاضه كلشي كيعرفها كلشي كتعجبو. ايوا المهم حتى الطبق ديالنا كامل هانتوما كتشوفوا، هذا هو الطبق الرئيسي اللي درنا. درت لنا الدجاج بالفريت وبالزيتون والتغميره، يا سلام الصراحة ما عندنا نقول فيها والله الا التغميره زوينة تبارك الله. ايوا والشلاضه هكا. المهم ما بغيتش نشد لكم حيت الدراري جالسين، ما بغيتش المهم الطبلة ديالنا هي هذه، والله يديمها نعمه وحدها من زوال ربي. وكان قلبي يفترش الحنين لك وسلطان، لو كان لا جاوني قلبي يختار، لو كان قلبي يختارش الحنين لك وسلطان، لو كان انا شاوروني في السين يقولوا قلبي يختار، لو كان قولي لي يختار الشلحاوية اللي كواتو بالنار، لو كان يقولوا القلب يختار، لو كان قولي بيختار الشلحة هي اللي كواتو بالنار القصباوية. ايوا دابا كما كتشوفوا المتتبعين ديالي العزاز، من بعد ما تغدينا وجلسنا وارتاحينا شوية، اللي بغى يدوش دوش راكم عارفين. ايوا خرجنا مشينا درنا واحد الدورة العين عوده وتسالينا وصلنا داكشي اللي خاصنا. ايوا دابا جينا المرجان، وها انتم معنا في المرجان ديال الشتا كطيح علينا الرباط تبارك الله، والشتا طاحت هاد العشية تبارك الله ما شاء الله، والله الا هبطت ديك الغبرة وداك الشيء. والمهم نقول لكم واحد الجو رائع، واحد المنظر زوين الرباط، يا سلام الصراحة غزال. عجبني بزاف. داك الشيء فيه هاد الخضوريه وهذا الشوارع زوينين. حتى شي خبز من هنا ولا خذوا داك الشيء اللي بغينا واللي بغاو الدراري، وها انتم معنا. والمهم نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي. هنا العطريه خديناها. وي. خديتو الزيتون. خدينا الزيتون. ايوا تبارك الله هادشي زوين. خدنا جانا كنشوفوا تبارك الله هي كيفاش كيبان، كلشي مغطي كلشي نقي زوين الصراحة. نديرو les pâtes، ما غاديش نحتاجو شي حاجة. لا كاين. هاد الشكل. شوف هاد الديكورات. زوينين هادو. هكا تديه cadeau في يديك ولا تدخلي بيه عند شي واحد. والله العظيم. كاين هاد ال coin ديال الشكلاط وكاينه وحده. ديال التمر عاود ليا. كاين عاوتاني ديال هادي خلاص، هاد les bonbons هكا، مارشميلو. مارشميلو. هادي شتي شي شحال؟ 129 درهم. درهم. ستة. شوف هذا التمر، شتي. شوف تبارك الله الاشكال، اللي عنده شي مناسبه، شي عرس، شي شوف هاد التمر كي شي داير. حج، شي، الله يلينا هادشي كله غزال تبارك الله. المرجان كما كنقول لكم ديما فيه الحاجة طالعه على بغا. شريت غير دابا، شرينا واحد المقله لقيناها زايدة 20 درهم هنا. لا، 15 درهم. 15 درهم. المهم الواحد يشوف هنا يشوف هنا، وعلى حساب كل واحد المستطاع ديالو والجيب ديالو. هادشي اللي كاين، والله يرزقنا شو هادي؟ ويرزقكم ان شاء الله. تمور فاخره هادي، شوف معمرين باللوز concassé. هادشي زوين ولكن كيكون شوية 72 الثمن. درهم. 68 درهم، 70. هادي ديك البهلة. المعمول. المعمول بالتمر. المعمول هذا، المعمول هذا. المعمول. التمر. شحال دايرين؟ 68. شنو ناخذو هنا؟ وهنا من بعد ما رحنا وسرينا ورجعنا كنديرو الحشيوه ديالنا، وقلنا غادي نديرو شي شوايه هكا للوليدات. ايوا هانتوما كتشوفوا الاجواء رائعة وكلشي زوين مع الحباب وولادنا، الله يطول في عمرهم والله يحفظهم لنا ويخليكم وليداتكم. المهم كنبغيو نشاركوا معكم كلشي، كل واحد عنده رزقه في دارو، والله يديمها لنا نعمه ويحفظها من الزوال يا ربي. ايوا المهم هنا كل واحد وشنو بغا، كاين اللي بغى لادان، كاين اللي بغى الشتا، كاين اللي بغى، كل واحد وشنو بغا. احنا في الشوايه هانتوما جاية الشوايه زوينة هكا، وانا دابا مع ركابي كيضروني وداك الشيء، جات هاد الشوايه زوينة بالوقت. وهنا عاوتاني غادي نديرو الكفتة، درنا شوية د لادان، شوية د الكفتة. هو المهم غير باش الدراري ياكلوا شوية من الحاجه. وشكرا لكم، وحتى نتوما خيركم في داركم. المهم كنبغيو نشاركوا معكم هاد الاجواء اللي زوينين ورائعة. نتمنى تكونوا حدايا وتجيو كاملين عندنا هنا ونديروا واحد الشويه كبيرة.